يا مساء الخير عليكم جميعا. إن شاء الله تكون أموركم بخير وعافية، وتكون المشاعر كده مسموح بها للعبور. اليوم عندي كده موضوع كده شوية مختلف عن كل الطروحات اللي طرحتها سابقا، وأبغى كده أقص قصة اجتماعية. هي ما هي قصة، يمكن ما تكون قصة لطيفة، بس اللي أأمل فيه من هذا اللقاء ونيتي من هذا اللقاء أنه يكون القصة هذه تلامس كل أحد زي ما هي فعليا بتلامسني أنا. ويعني سبق وتكلمت وقلت قبل كده إنه كل الأشياء اللي بقولها من مكان تجربة شخصية أو من مكان حتى مشاعر معينة. بقدر المستطاع بحاول أسمح لها إنه هي تعدي من خلالي. فأبغى أحكي حكاية بس بطريقة كده مختلفة ومنظور مختلف. الهدف من هذه الحكاية إنه كل واحد يحاول إذا كانت رنت معاه إنه يشوف الجانب اللي منه اللي موجود في هذه الحكاية، ويقرر يشوف إنه هل هذه الحكاية هل هذه متلائمة مع واقع أنا ولا مختلفة عن واقعي. هل هي بتخدمني القصة هذه وحقرر أكمل فيها الفصل الأول والفصل الثاني والفصل الثالث، أو إنه أقرر إنه أنا أعيش واقع تاني مختلف تماما عن الواقع الحالي. فنبدأ كده زي ما تبدأ الحكايات كلها. فحقول كان يا مكان في جديد الزمان، كان في ذكر وأنثى، رجل وامرأة، التقوا بشكل من الأشكال وقرروا إنهم يتزوجوا ويرتبطوا مع بعض. سواء كان هذا القرار قرار منهم هم، ولا كان القرار هذا من والديهم، أو كان هذا القرار كان زواج عن طريق تعارف، أو زواج عن طريق زواج صالونات، أو زواج يعني بالطريقة تقليدية، بطريقة يعني مجتمع معين، ما يفرق. المهم إنه هدول الاثنين التقوا وصار معاهم الحب من أول نظرة أو ما صار مش مهم، فقرروا إنه هم يرتبطوا مع بعض. والدافع اللي خلاهم يرتبطوا مع بعض هو إنه كان دائما عندهم الاعتقاد هذا متوارث من الآباء، من الأجداد، من الأمهات، من الجدات، إنه حتى لو ما كان متوارث بطريقة مباشرة حيكون متوارث بطريقة غير مباشرة. إنه أنت فيك شيء ناقص، أنت يعني كرجل أو كذكر لازم تكمل نص شيء ناقص عندك، تكمل نص دينك، تكمل بيتك، تكمل رجولتك، المهم عشان لازم تكون ترتبط بشيء ثاني. وكما لو كان المنظور عند هذا الذكر، هذا الطفل اللي كبر وقرر إنه هو يمشي مع الأشياء الاجتماعية وقال أوكي أنا حأرتبط عشان أنا إنسان ناقص فأبغى أرتبط مع أحد ثاني. وممكن مو كلنا يكون عندنا نفس هذه الثقافات، لكن بقول هذه الثقافات كلها تتكرر وتتوارد عندنا بطريقة لا واعية ما ننتبه لها. فمن هذاك المكان قرر إنه هو يرتبط. طبعا لما جاء يبغى يرتبط، أول شيء قالوا لأمه، قال له ماما أبغاك تشوفي، ماما ولا أمي ولا يمه على حسب المجتمع اللي هو فيه، قال له أبغاك تشوفي لي واحدة كده بنت حلال وطيبة. وبدأ يعطي لها مجموعة صفات، إنه هي تكون مطيعة وتكون ست بيت وتكون تسمع الكلام وتكون تعرف تطبخ وتكون وكذا، مجموعة كده يعني مجموعة أوصاف هو استشفها من تجربته مع أمه، من تجربته مع جدته، من تجربته مع كيف أبوه كان بيتعامل مع أمه، إنه يبغى واحدة مطيعة، يبغى واحدة تسمع الكلام، يبغى واحدة سنعة، يبغى واحدة لما يأمر الأمر تجيب له الأشياء اللي عنده. وهذا واحد من الأمثلة، مو شرط إنه يرتبط يعني ينطبق في كل القصص نفس المثال. فالأم وعلى نيتها فتروح تبحث عن واحدة لولدها بغض النظر عن الطريقة، فتبدأ تبحث عن عروسة لولدها. الآن هذه الأم المقياس حق الصواب والخطأ في هذه القصة هو إيش؟ هو أي شيء يشبهني أنا كأم كأنثى هو المقياس الأساسي للصواب، أنا ما أعرف مقياس ثاني. والصفات اللي أنا اكتسبتها هي صفات أنا ورثتها من أمي، عن جدتي، عن أبويا، عن جداتي، عن أجدادي، وهكذا. فيكون مقياسها مقياس ذاتي. فلما تبحث لولدها عن عروسة فحتبحث له عن واحدة بقدر المستطاع تشبهها. أول ما يشوف العروسة هذه اللي جابت له هي أمه، يطالع فيها ويقول إنه هي جميلة، هي حلوة، هي مطيعة، هي مدري إيش. عقله اللاواعي بيقول له فيها كل هذه الصفات، لكن، ويحط كده مجموعة نقاط، لكن بس كده يبدأ كده يكون متشكك وما هو متأكد
من انه هل هذا هو القرار الصحيح اللي يتخذه ولا مو هو هذا القرار الصحيح. فعقله اللاواعي كأنه بيقول له انه هذه الانسانه مره مناسبه، بس الصفات اللي فيها تشبه صفات امك، فكما لو كان انت بترتبط مع واحده نسخه طبق الاصل من امك، فحتى العلاقه ما حتكون مره ممتازه. قد يكون يجي له احساس في البدايه انه والله هي جميله، هي شكلها مطيعه، هي بنت قبائل، هي بنت ناس، هي بنت عيله، هي محترمين، هو فيهم معلمه ولا موظفه ولا عندها، ولا يعطي كذا مره صفات ايجابيه مره كثير في عقله بالمنطق. بس في شيء كذا في قلبه يقول له انه ما اعرف اذا هي ولا مو هي. على استحياء يروح لامه يقول لها والله يا امه ما اعتقد انه هي، يعني ما ناسبتني. فالام على طول مباشره تقول له ليش؟ اشبهها بنت الناس. وتبدا تطلع كذا مجموعه من الاتهامات، انت اصلك لعاب، بنات الناس ما هم لعبه، تشوف بنات الناس وبعدين فجاه تبطل، انت فضحتنا في العيله، انت فشلتنا، انت عملت، انت فعلت، انت. فتبدا تيجي مجموعه اتهامات للابن هذا اللي امه جابت له بالعروس المثاليه اللي هي تشبهها، فيبدا يخاف. فشوي كذا ينخ كذا، كلمه حجازيه عاميه معناته انه ايش؟ يبدا يلين شويه، يغير رايه. ومن هذا المكان اللي يلين فيه يبدا يكتم الصوت الداخلي حقه، فيقول انه اكيد امي صح، هي تعرف مصلحتي اكثر مني، وادتني مجموعه صفات ايجابيه كثير انا كنت طلبتها وموجوده في هذه البنت، فاكيد انا غلط. فيبدا ايش يقول خلاص انا ايش، ويبدا يستخدم مجموعه تجاوزات، انا حتوكل على الله، انا حستخير، انا خلاص يعني الامور كلها بتتسهل، ويبدا يقنع نفسه بمجموعه اشياء انه خلاص هذه هي الانسان المناسبه. طبعا من هنا بيقول هذه هي الانسان المناسبه، لكن من هنا في شيء كذا في قلبه بيقول له انتبه، في شيء كذا مو تمام. المهم هذا الفصل الاول من القصه. ننتقل للفصل الثاني. الفصل الثاني بنت قاعده في بيت ابوها، كان واحد من احلامها انه هي تكمل دراستها، تبغى تخلص البكالوريوس الثانويه وتخلص البكالوريوس، يمكن احتمال تدخل على الماجستير، احتمال تبتعث. بعدين فجاه جاتها امها قالت لها والله بس يعني جيتك بخبر ممتاز. ايش في يمه؟ قالت لها والله فلان آدمي ولد عمك ولد خالك قريبك، فلان وحده شافتك في فرح في عرس، شافتك وقالت والله ابغى بنتي له، ففلان آدمي تقدم لك. فهي في جانب هنا منها يقول والله انا بس ماني مستعده للزواج، لكن ابوها يقول لها والله يعني ما ينفع ترفضي، خلاص الرجال رجال، مو يعني انت بنت، رجال ضربوا مشوار ودقوا الباب بيتنا وقهويناهم وسويناهم، ما نقدر نغير راينا، خاصه انه هذا الانسان اللي تقدم هو املأ الفراغ، ولد عمك ولد خالك ولد زميلي في العمل، من نفس القبيله من نفس العائله، ارحامنا الثانيين، ففشيل انه احنا نقدر نقول له. فهذه البنت تقول على استحياء، تقول صراحه انا الزواج مو في خاطري حاليا، لكن خليني اسمع كلام ماما، خليني اشوف يمكن كلامهم يطلع صح. في ابوها كذا يجيها يقول لها والله هذا ابن حلال وولد عيله ومحترم ومؤدب وعنده كذا، فيبدا يديها كذا كل ايش المميزات اللي موجوده في ناس كثير جدا. فهي على استحياء وما تبغى، عشان يدخل فيه كذا موضوع رضا الوالدين وبر الوالدين واشياء كذا، اشياء ثانيه كلها تجاوزات، تقول خلاص خليني اسمع كلام. فامها تقول لها يا بنتي ما انت خسرانه شيء، بس شوفي لو عجبك ممتاز، لو ما عجبك انت القرار عندك. فتقول طيب. يجي يحدد يوم الشوفه، تجي البنت تشوفه وهو يشوفها، الولد يقول في داخله يقول والله جميله، لكن وعنده اسبابه المشاعريه اللي يقول لكن يمكن مو هي. والبنت اول ما تشوفه تقول والله ما ابو شيء، حلاوه وكذا مسمسم كذا وكل شيء تمام فيه، لكن عندها لكن انه يعني عندي احساس كذا يا ماما ماني عارفه ايش هو، بس حاس انه ما هو. فتجي الام ولا الاب يقولوا لها استحي يا بنت، عيب عليكي، الناس جولين عندنا، شوفي الرجال هذا صفاته مره ممتازه. وابو البنت يجي يحاول يقنعها، فايش يقول لها؟ شوفي الولد هذا، اوصافه، تعليمه، وكل المواصفات اللي يوصفها بهذا الولد اللي هي معجب فيه بهذا الولد. ابو البنت المواصفات اللي بيصفها في هذا الولد هي مواصفات مين يا ترى؟ هي تشبه مواصفات ابوها. فام الولد تشوف في العروسه المواصفات اللي تشبهها فتختارها لولدها بناء على مقياسها هي.
وابو البنت يشوف في العريس ومواصفاته هو، فيقول له هذا والله عريس لقطه، كانه بيقول على نفسي انا مواصفاتي مره ممتازه. في كل العائلتين والخيارين هدول شلنا تماما، ضربنا بعرض الحائط ايش المواصفات وايش المشاعر اللي بيشعر بيها العريس، وايش المواصفات اللي تبغاها البنت، وايش المشاعر اللي بتشعر بها البنت تجاه هذا العريس. المهم القصه هذه مش مره لطيفه كده، ما تنتهي انه هم يقولوا والله خلاص حنسمع لحد سنه وحنقول انه هذا ما ابغاه. واكيد يعني انا عندي ايمان كامل انه لو هذا انا عندي في قلبي كذا، في صوت في قلبي قال لي لا، معناته قد تكون هذه اشاره ربانيه، فانا مؤمنه انه ربنا حيعوضني بواحد احسن منه. بالمقابل ايش نقول خلاص ايش نسوي؟ قيد انا اشترينا الفستان، قيد اشتريت المشلح، قيد اشتريت، حجزنا قاعة حقت الفندق، سوينا الميز، ضبطنا البوفيه، عملنا فعلنا. جاكي الطقم الاول، شفتي الطقم يا بنتي؟ شيء جواتها يقول لها حلو الطقم بس انا ما ابغى اعيش مع هذا الانسان. وهو يقول البنت ترتبت اتجهزت، ويدوا كذا مجموعة اعذار. ينتهوا الحال بهم بالزوج والزوجة، العريس والعروسة هذول كلهم فجأة فتح غمض دخلوا كذا في الدوكة، لقوا نفسهم فوق الكوشة. أول ما طلعوا فوق الكوشة العريس مبتسم ابتسامة كذا عشان يضبط المسائل، والعروسة كذا مبتسمة بس في كذا دموع في الداخل. بعدين فجأة ينسوا كل المشاعر وكل الحدس، ضربات الحدس اللي جات عندهم، ويقولوا خليني أكمل خلينا نعدي هذه الليلة على خير. فتعدي الليلة مبسوطين. العروسة يعني فرحتها كانت كلها انه هي طلعت فوق الكوشة لمدة 5 دقائق ولا 10 دقائق ولا حتى ربع ساعة، ورقصت شوية مع صحباتها، وبعدين نزلت والضيوف جو اكلوا الاكل واخذوا بقية الاشياء، والاب والام خسروا مبالغ كثير، وانتهت هذه الليلة. رجعت والعريس نفس الشيء، تكلف تكاليف مرة كثير، ويعني ما دخل الفرح حقه الا يمكن 5 ولا 10 دقائق من الوقت، عشان في كده ريستريكشنز شويه كده، تحفظات حقت انه والله احنا ما ندخل على حريم ما يدخلوا على رجال، هذول يغطوا هذول ما يغطوا، يعني على حسب كل عائله وكل مجتمع كيف مختلف. المهم عدت هذيك الليله على خير. الان كل واحد منهم هذول قد تكون كانت في فتره ملكه، ففتره الملكه هذه قالوا خلينا نسويها فتره تعارف. في فتره الملكه العريس كان بيحاول يظهر كل عضلاته كده، ينفشها كده ويلمعها، ويروح يلعب حديد ويحلق كل يوم ويروح النادي، والمكالمات حقته كلها غصبا عنه مو على كيفه، بيطلع افضل ما عنده. والعروسه كانت نفس الشيء. فخلينا نفترض ان هم قعدوا 6 أشهر بيحاولوا في فتره التعارف هذه، هي بتطلع احسن ما عندها مو على كيفها غصبا عنها، وهو بيطلع احسن ما عنده مو على كيفه احسن ما عنده، وشويه كل واحد منهم بيحاول يقنع نفسه بالطرف الاخر. فجاه يلاقوا نفسهم في غرفة فندق أو في بيتهم الجديد، هم الاثنين عندهم صورة وهمية عن الطرف الآخر. يعتقد إنه أنا أعرف فلان، أنا أعرف فلانة، وهي تعتقد إنه هي تعرف فلان، لكن ولا واحد منهم ما يعرف ولا أحد من الطرف الثاني أبدا. يعني في صورة قد تكون مزيفة رسمت خلال فترة ال6 أشهر هذه، سواء كانت عن طريق مكالمات ولا لقاءات، ولا كان يخرج مع بعض يتقهووا، ولا يعني هو يحاول كده يجعس قدامه انه هو اليوم انا حدفع الفطور والغداء والعشاء، وكله يعني ايش صوره كده وهميه. وهذه الصوره ما نسويها احنا عن قصد، اللاوعي حقنا غصبا عنه بيطلع افضل ما عنده عشان يقنع الطرف الثاني، وهذا الطرف الثاني حيكون معايا طول حياتي، فلازم اطلع ابهر صوره موجوده عندي. ينتهي الحال ان هم الاثنين فجاه في غرفه نوم يعتقدوا ان هم يعرفوا بعض. فطبعا البديهي واللي بينتظروه بعض العوائل الى الان ما زال هذا، في ناس يقولوا انه هو انقرض. زمان كان في لازم العروسه تطلع المنديل من الشباك ولا ترميه من البلكونه. في ناس يقولوا يا اخي هذه العادات كلها انقرضت، ولا ابدا انا بتكلم من واقع تجربه، من واقع ناس شخصيا اعرفهم، من واقع ناس تكلمت معاهم كلام، يعني سواء كان في سيشنز ولا في برامج، ولا هذا الواقع الى اليوم موجود. حتى لو ما كان موجود بهذه الطريقه، موجود بطريقه مختلفه، موجود بطريقة يعني بطريقة متطورة كده تواكب التقنية اللي احنا واصلين لها. المهم هم الاثنين ما يعرفوا بعض. الرجال يحس بنفسه يعرف كل شيء عن الجنس لأنه كان بيتفرج أفلام إباحية مرة كتير، والبنت يمكن تفرج شوية أفلام إباحية شوية يعني وقتها، فعلى بال أنه هي تعرف كل شيء على الجنس. فهم الاثنين يعتقدوا أنه يعرفوا كل شيء على الجنس، والصورة النمطية اللي مزروعة عندهم هم الاثنين يقولوا
الجنس هو اللي للرجال احسن، خاصه انه امها قالت لها قبل الزواج اهم شيء تعطي له هو اللي يبغاه. يمكن يكون مؤلم، يمكن يكون مقرف، يمكن يكون مقزز، اعرف انه ما في متعه يا بنتي، اعرف، انا عشت مع ابوكي 30 سنه ولا عمري في يوم استمتعت معاه في العلاقه الحميميه اللي بيني وبينه، فعموما مشي حالك، طفي النور، غمض عينك، الامور حتمشي. فهي تجرب اليوم الاول وهو على باله انه هو الغضنفر الشجاع اللي يعرف كل شيء من الافلام اللي تابعها، يفاجئ انه يمكن انا اعرف بس هي ما تعرف، فاكيد انه هي جاهله وغبيه وما تفهم شيء. فتعدي الليله مهببه ب60 نيله، هي تكون عندها الم مره كبير ومصدومه وما هي متوقعه ايش الشيء اللي صار معاها. طب انا بالرغم انه الكلام اللي قالت لي هو امي وكلام اللي قالت هو صاحباتي اللي متزوجين من قبلي انه هذا كله كلام فاضي، ويعني سيبيك من افلام السكس اللي الواحد يشوفها وافلام الاباحيه، انه كله كلام يعني كله كلام فاضي، يعني ما ينطبق. فجاه تخرج من هذه الليله، تتصل على امها وتتصل على صاحباتها تقول لها يا امي كذا كذا صار، مره تألمت، مره مدري شو. وهو الولد يتصل على اصحابه ولا يتصل على الناس المقربين ويقول له والله ما اعرف، كنت اتوقع ان العمليه حتطول اكثر من كذا، يعني الوضع اخذ مني 3 دقائق وحسيت تفشلت. فكلهم يقولوا يا عمي عادي، هي كذا اصلا، هو الحرمه ما يرضيها الا كذا، انت بس ما عليك، هي اصلا ما عندها اصلا احساس. فالولد بيقتنع بكلام النمط اللي موجود، والبنت امها واخواتها وصاحباتها اللي تزوجوا قبل كذا ايش يقولوا لها؟ يقول اصلا هو كذا، مشي حالك بس، مشي حالك، عادي لو ما صار هذا اليوم الاول حيصير، خذي مسكنات، استخدموا مزلقات، سووا اشياء، المهم كذا اشياء، وتعدي خلاص. وهي تقول ايش تعدي؟ اهم شيء انه احنا بننبسط، ويسافروا شهر العسل ويروحوا ويستمتعوا، بس يعني في كذا كره صغير كذا بينزرع، صغير كذا بينزرع، هو انزرع من، هو مو بينزرع، هو اصلا كان البذرة حقته موجودة من اول ما قابلوا بعض، ولا من اول ما كان عندهم الرفض. تكملة القصة، يسافروا شهر العسل، ينبسطوا، يسافروا مع بعض، قضوا شهر مع بعض، شفنا اوروبا، شفنا المالديفز، شفنا امريكا، يا سلام، رجعنا مرة ثانية. في هذا الوقت احنا مشغولين بالطبيعة، بالاشياء، بديزني لاند، بالملاهي اللي رحناها، مشغولين باشياء خارجية، غير مشغولين. وفي الليل بنحاول نضبط العلاقة هذه اللي يقولون ان هي علاقة ممتعة، بس ولا واحد منهم ما هو مستمتع. الرجال متفشل انه الموضوع عنده بينتهي في دقائق، والمرأة والزوجة خايفة وشايلة مرة هم وكذا كاتمة على نفسها وتقول ماني عارفة ايش حيصير، بس اهم شيء خليني اعدي هذه الليلة، اعطي له اللي يبغاه وخليني افتك. يرجعوا من هذه الرحلة، فجأة هو يرجع لشغله، هي لو كانت موظفة ترجع لشغلها، يرجعوا على نهاية اليوم يبدأوا يتكلموا عن مواضيع الشغل. فجأة الفجوة اللي بينهم تبدأ تكبر، حيصير الشيء المشترك بينهم يا يتكلموا عن الشغل أو يتكلموا عن الأكل، فين حنروح أي كافيه، فين حنروح نتغدى، فين حنروح نتعشى، نروح الأسبوع هذا اللي عند أمي والأسبوع ده عند أمك، العيد هذا نروح عند أهلي والعيد اللي بعده حنعيد عند أهلك، رمضان يوم حنفطر كده ويوم حنفطر هناك، يوم حنفطر في البيت. فتصير الكلام والحديث كله في الحياة عن الأشياء الخارجية، ويبدأ يتفادوا إنهم يتكلموا عن الأشياء الخارجية لأنه بالنسبة لهم شيء مرعب، أنا ما دخلنا له، أنا على بالي إنه أنا أعرفك. ويبدأ شوية الكره يبدأ يزيد كأنها شجرة كده، وبتكبر تكبر. توصل البنت لحد، بنت تكون عندها شجاعة أكبر من الولد، من العريس، توصل لحد تقول والله يا ماما أنا ما قادرة أكمل يوم واحد مع هذا الإنسان خلاص. فأمها تقول لها يا بنتي قولي لي إيش بو. فالبنت ما عندها سبب حقيقي، ما عندها سبب منطقي، ابن حلال وكويس ومحترم وما يضرب وما يسب وما يهين، بس هي ما هي مبسوطة. والولد فجأة يحس نفسه مخنوق ويروح يكلم أصحابه، فيقولوا له أصحابه إنه، ولا أهله كمان، أمه ولا أبوه، يقولوا له إنه طب إيش به البنت؟ والصراحة الولد ما عنده سبب، جميلة ولطيفة وحلوة ومتعلمة وموظفة وعندها راتبها ومستقلة فكريا وماديا، بس أنا ماني مبسوط. فيشور على أصحابه، فكل أحد كده يدون إنه خلاص أصبر يا ولدي، هي كده الحياة أصلا، أنا وأمك عايشين طول عمرنا زي كده، شوفنا، ما أنت شايفنا دحين لنا 30 سنة، آخر 20 سنة منا كل واحد منا نايم في غرفة يعني مستقلة ولا عرسنا مستقلين، هي كده الحياة، هو كده عادي. فالولد يقول والله صحيح، يعني أنا شفت أمي وأبوي يسوي زي كده، فأكيد هذا هو العادي. فأكيد الأفلام حق ديزني والحب والمحبوب والشغف وإنه اشتقت له وتشتقت لي، هذه بس فترة شهر شهرين وبعدين كله ينتهي وتصير الحياة مرة رتيبة. فيشتري هذه الفكرة لأنه عنده مثال واقعي في حياته.
والبنت نفس الشيء. الولد ما يقدر، يعني ممكن كده يفضل كده مخنوق وما هو قادر يتحرك وما هو قادر يتنفس، فاصحابه يقولوا له عادي يا عمي، ما حد داري عنك، انت لو شفت لك احد ثاني خلي عندك عشيقة تحبها وخلي هذه تصير ام العيال. فهو كده ضميره كده يحز عليه يقول لا يعني ما اقدر، اخلاقياتي ديني مدري شو ادابي امي ابويا. فجأة يلاقي نفسه مرة مخنوق، وفجأة تطلع له كده واحدة في حياته ويمكن كذا يعجب بيها، وكذا ضميره يبدأ يشتغل وهو بين انه هو يعطيها وجه ما يعطيها وجه. وبعدين خلينا نقول انه هذا الولد كده محترم، ما ابغى اخربها مرة شوية في القصة. الولد هذا محترم يقول لا خلاص انا حاحاول اضبط هذه العيلة. ايش الحل يا امي؟ والبنت كمان بتسأل امها ايش الحل يا ماما ويا صاحباتي؟ قالوا الحل انه انتوا تجيبوا بيبي، هذا المخلوق السحري اللي يضبط العلاقة. بين قوسين الضحية، ضحية زوجين ما هم متوافقين. أنا ما بتكلم عن أزواج كارهين بعض ولا أزواج واحد منهم يضرب الثاني، بتكلم عن مثال كلاسيكي. فكلهم يجيهم الشور إنه خلينا نجيب بيبي. الولد يقول والله فكرة، والبنت تقول والله فكرة، يلا نجيب بيبي. مصادر الفكرة لهذا المقطع في فيلم اسمه ذا لوبستر حق كولين فيرل، أنصح إنه تشوفوه لو كنتوا بتتابعوا اللايف ده، موجود على نتفليكس، فيلم مزعج جدا. عموما حملت يا سلام، يلا انشغلنا نسوي غرفة البيبي، نجيب سرير البيبي، نجيب الأشياء، نجيب الألعاب، يا سلام جاء البيبي. الله على البيبي، السنوات اللي عايش فيها البيبي، الأم والأبو ما هم قريبين من بعض. الشيء المشترك صار أول كان الشيء المشترك كان المحيط والوجبات وأهلي وأهلك. الشيء المشترك صار اللي يجمع بينهم صار هذا البيبي. الطفل الضحية صار هو بيربي طريقة، هي بتربي طريقة. المهم قعدوا هم الاثنين تركيزهم على البيبي. متى؟ في أول سنة البيبي أو في أول كم شهر كده عنده احتياجات معينة، يبغى يصحى في الليل الأب شوية معاه الأم شوية معاه، يلاقي نفسهم قلوبهم على بعض، يسمعون مرة زبطات. كبر البيبي صار يتكلم، يا سلام السن اللذيذ بدأ يمشي، يا سلام نشتري له ملابس. دخل البيبي المدرسة، فجأة الشيء المشتت للانتباه هذا ما هو موجود anymore. بيروح 8 ساعات المدرسة، بيرجعوا صار الولد بيتكلم عن مدرسته وهي بتتكلم عن شغلها وبتتكلم عن شغله. رجعنا زي ما صار كان في البيبي الأول. والله عجيب، رجع الإحساس حق الولد وعينه بدأت تزيغ مرة تانية كده، بيشوف إنه والله هذيك اللي كانت زميلتي في العمل كده بتلمح لي وقالت لي زواج أتزوجها زواج تاني، والشرع حل الأربعة والكلام كده اللي نقنع نفسنا بيه، فخليني آخذ هذه الخطوة ولا خليني ألعب بديل شويتين. والبنت كمان معاها حق، هي عندها رغبات جنسية غير ملباة. ففجأة واحد استلطفها، واحد قال لها كلمتين حلوة قالت والله ايوه، بدأ يسمع لها، سمع لمشاعرها لأول مرة. فجأة حست انه بس هم الاثنين حقول في هذه القصة انه عندهم ضمير، فقالوا انه لا ما حنخرج برا. يرجعوا الماما وبابا، ماما وبابا جبنا البيبي الأول ما زبطت الأمور، ايش نسوي؟ الحل الثاني البيبي هذا أكيد ما ينفع يقعد لحاله، وانتوا تحتاجوا كده مخلوق طعم لذيذ معاكم في العيلة، فليش ما تجيبوا له أخت هذا البيبي ولا أخو؟ فيقولوا والله فكرة ممتازة، ويدوهم أمثلة إنه أنا وأبوكي وأنا وأمك لما أول ما جبناك مرة كنا مبسوطين، بعدين حسينا إنه الحياة بدأت تخبص، فقلنا خلينا نجيب لك أخو. جاء الأخو ولا جاء الأخت، قرروا هم الاثنين الزوج والزوجة يجيبوا أخو وأخت. جاء الأخو أو الأخت لولدهم الأول، يا سلام كبرت العيلة، بدأوا يكبروا. الولد هذا شوية كبر، الولد الثاني كان مرة لذيذ في نفس المرحلة، كبر دخل مدرسة. لما الاثنين دخلوا مدرسة صار في متطلبات، يوم أنا أذاكر لهم أنت تذاكر لهم. دخلنا في دوكة، العروسة والعريس هدول دخلوا في دوكة، إنه صارت الحياة متركزة على هدول الأطفال. طب فين العريس؟ ما هو موجود. فين العروسة؟ ما هو موجودة. فلأنهم هم ضمائرهم حية وقالوا إحنا ما عندنا موضوع الخيانة وما نبغى يعني نطالع برا، وعادي خلينا نفادي بالعلاقة الجنسية، إنه أصلا هي علاقة ما هي مهمة، هي بس الهدف منها فقط نجيب أطفال، وإحنا حققنا هذا الهدف السامي منها، فخلاص الباقي ما هو مهم. فحياتهم صارت تعيسة، ما هم طايقين بعض. كبروا شوية الأولاد، فجأة لقى الزوج نفسه إنه ما هو قادر ينام جنبها في نفس السرير، والزوجة شاركته نفس هذه المشاعر، فقالت أنا خلاص يعني خلينا نجرب كذا نحط مخدة بيننا.
المخدة فجأة صارت سريرين، السريرين فجأة صاروا غرفتين، فجأة صارت حياة مستقلة تماما. وهي في بالها طول الوقت تقول هل الحب حقيقي؟ هل حقيقي الكلام اللي صاحباتي اللي سعيدين مع أزواجهم هل كانوا بيكذبوا ولا كان فعليا هم سعيدين؟ هل الأشياء اللي شفناها في الأفلام والأشياء اللي شفناها في كل الأشياء اللي سمعتها، الأشياء الإيجابية، هل هي حقيقية ولا حقيقية؟ والزوج بدأ يسأل نفس الشيء لما نشوف واحد من أصدقائه سعيد ومبسوط وحقيقي في عائلة حقيقية، لأنه هو اختار هذه الإنسانة وهي اختارته، لأنه كانوا واعيين في القرار. صارت بينهم مشاكل في البداية وبدأوا يحلوا المشاكل وطوروا الكوميونيكيشن سكيلز، مهارات التواصل حقتهم، لما صار في بينهم وئام. بينما لما تسأل الزوج هذا اللي في القصة اللي أنا بذكرها، الزوج والزوجة، وتقول لهم هل في بينكم مشاكل، إيش حيقولوا؟ قطعا حيقولوا ما في مشاكل، الحياة مرة بيرفكت، ما في مشاكل بيننا أبدا. أكيد ما في مشاكل إنه ما في تواصل، والحياة إذا ما فيها تواصل أكيد ما حيكون فيها مشاكل. فلما يروحوا يشتكوا الأم وأبوهم إنه إحنا ما إحنا سعيدين، هل في مشاكل بينه؟ هل بيغلط عليك؟ هل بيضربك؟ هل بيسوي؟ لا، ترجع لزوجك. يسأل نفس الشيء الولد، هل بتغلط عليك؟ هل مقصرة في حقك؟ هل ما بتطبخ؟ هل ما بتسوي مهامها؟ لا ما بتسوي. يا أمي أكيد أنت عينك زايغة أصلا، أنت ما تستحي، أنا ما عرفت أربيك يا ابن 66. فاللي يصير إنه ما عندهم سبب منطقي ليش الحياة هذه غير هذا، فيصير يكبروا أولادهم وهي في بالها هذه الزوجة تقول أنا جلست في هذا الزواج، ولاحقا بعدين هي تكبر وتقول لأولادها اللي كبروا صار عمرهم في العشرينات وهي صار عمرها خلينا نقول 45 والزوج عمره 55. ففي يوم من الأيام الأولاد شايفين إن هم تعيسين، أولادهم شايفين إن هم تعيسين، فيسألوهم يقولوا لهم ماما هل أنت مبسوطة؟ تقول لهم صراحة أبوكم مرة طيب بس أنا ما عمري كنت مبسوطة معاه. فيقولوا لها ماما أنت ليش قعدتي مع بابا؟ فتقول لهم أنا قعدت يا أولادي عشانكم، عشان أنتم ما تتعتروا وعشان حياتكم ما تخبص. الأولاد كمان، البنت تروح تسأل أبوها تقول له بابا هل أنت مبسوط؟ إنه دائما أشوفك مكشر وما تتكلم معاه كثير. فيقول لها والله أمكم مرة طيبة ومن حلاله وعشرة عمر، بس الصراحة ما عمري كنت سعيد معاها. فتقول له طب ليش قعدت معاها طول هذا الوقت؟ فيقول لها أنا قعدت معاها عشانكم. فالأولاد يشعروا بالمسؤولية ويشعروا إنه هم والأب والأم كلاهما ما عمرهم استجمعوا شجاعتهم إنه يقولوا لبعض إنه أنا ترى قاعد عشان الأولاد، ولا يمكن في بعض المضاربات يقولوا، بس ما عمرهم قالوا لبعض إنه أنا ترى ماني سعيد معاكي، لأنه كان في دائما الصوت خارجي دائما بيقول لهم إنه عادي إذا ما عندكم مشاكل الحياة كويسة. ولو مرة كنتم متضايقين خذوا الأولاد اللي أنتم قاعدين في هذا الزواج عشانهم وسافروا، غيروا جو شويتين فترجع الأمور تتحسن. فيصير عايشين حياتهم كل واحد لوحده، والشيء المشترك بينهم الأولاد أو البلد اللي يسافروها فقط في الصيف. هذا لو كانوا من الناس المحظوظين أنهم يسافروا. طيب الحكاية هذه انتهت إلى حد هنا، بس الحكاية هذه تورث لمين؟ للولد والبنت اللي شافوا أمهم وأبوهم عاشوا هذه الحياة، اللي الأم والأبو عاشوا هذه الحياة عشان شافوا أمهم وأبوهم عاشوا هذه الحياة، وهكذا توارثتها الأجيال. طب في ناس بيقولوا دحين إيش السلبية اللي في شكلك دي يا نور قاعد تقول هذا الكلام؟ لأنه لو أنت كنت عايش هذه القصة، وأنا أقول إنه أنا كنت عايش هذه القصة، هذه القصة عشتها أكثر من مرة، إنه أنا كنت متزوج أكثر من زواجه، ومو لعيب في الطرف الثاني عشان ما أطلع إنه أقول والله أنا البطل اللي أخذت الخطوة الشجاعة والطرف الثاني كان هو الإنسان الجاهل، بتاتا. ولا حقول عشان ألعب دور، والله لا حلعب دور الضحية ولا حلعب دور الشرير، عشان أقول إنه لو كانت هذه القصة بتتكرر، فبس أبغى أوصل إذا كانت هذه القصة بتصير لأحد من المستمعين والمشاهدين الآن، مهم إنك تعرف إنه هذا مو هو الشيء العادي، هذا اللي إحنا تبرمجنا إنه هو يكون الشيء العادي، تبرمجنا على أشياء نتجاوز بيها، إنه السعادة ما هي الشيء الأساسي، إنه إنك تكون سعيد أو تكوني سعيدة أو تكون مستمتع جنسيا، وإن أنت تكوني مستمتع جنسيا، هذا ما هو من الأولويات. الأولويات هي إنه كسب العيش، الوظيفة، المنصب، السفر نهاية السنة، إيش جاب لي سيارة، إيش هي سوت لي، إيش طبخت لي، إيش عملت لي، كيف ربينا أولادنا، أي جامعات دخلوا. فيصير في تجاوزات، فنقضي حياتنا عايشين لكن لسنا أحياء،
لانه الحياه مختلفه تماما عن اكل العيش. عايشين يعني بناكل عيش، بنمشي يوم ورا يوم ورا يوم ورا يوم، وهو موت بطيء. احنا عايشين مع بعض لكنه فعليا احنا ما احنا مع بعض. احنا يجمعنا نفس البيت، بس ما احنا عايشين مع بعض، ما في بيننا تبادل، ما في بيننا موده، ما في بيننا رحمه. وتستمر هذه الحكايه. وبحكم المجال اللي انا فيه، مجال حق الارشاد، الاستشارات، الناس اللي بشوفهم، الناس اللي بقابلهم، هذه الحكايه يعني ما بقول هي عشان ما يبان انه انا بعمم، لكن هذه الحكايه هي اللي صارت طبعت، صار هو الشيء الطبيعي. لكن الهدف انه انا قصيت هذه الحكايه لانه في ناس يحسب انه هذه حياتهم، وسابقا كانت حياه امهم وابوهم، وهذا هو العادي. بس ابغى اقول انه مهم جدا نعرف انه مو هو هذا العادي. وما بقوله من مكان تنظير، بقوله من مكان انه انا كنت اعتقد انه هذا هو العادي في الزواج الاولى، وكنت اعتقد انه هذا هو العادي في الزواج الثانيه، وشفت اصدقائي عايشين هذا العادي. بعدين فجاه انتبهت انه في تجارب مره كثير، في رحلات تشافي مره كثير، في برامج، انه هذا مو العادي. انه الحب موجود، انه الشغف موجود في العلاقه. انه هل ممكن نكون روميو وجولييت؟ مو في قصه روميو وجولييت احد منهم انتحر. المشاعر حقت روميو وجولييت طوال فتره الزواج، هل هذا وهم؟ هل هذا مو حقيقي؟ حقيقي ممكن يكون. هل معناته انه ما يكون في خلاف؟ لو ما كان في خلاف في العلاقه الزوجيه معناته في مشكله مره كبيره، بنتجاوز مشاعرنا وما بنعبر عن مشاعرنا تجاه الطرف الاخر. ما عندنا كوميونيكيشن بيننا وبين الطرف الثاني، انه اقول له فلان مره ضايقني لما قلت كذا، ويقول لها صراحه انا مره كنت قليل ادب معاكي حق، انا اعتذر، انا اسف، حقك علي. وفي الليله اللي يتصالحوا فيها يعني they have amazing sex، ياخذوا يعني يعيشوا حياه جنسيه مجنونه مع بعض، لانه في شغف، والشغف تجاوز فقط الجسد، في روح وفي نفس وفي عقل وفي توافق جسدي، فكل الاشياء ضبطت مع بعض. طبعا كيف نقدر نعيش هذه القصه؟ هذه القصه اللي يبان انها هي والله بيرفكت، انه قصه متكامله، هي ليست قصه متكامله، وما في زواج متكامل بتاتا. مهم انه احنا نعرف، عشان وسبق قلت هذا التمثيل قبل كده، عشان تعرف انت فين تبغى تروح لازم تعرف انت فين الان. لو انت اي شيء من بنود القصه هذه، الحكايه اللي انا حكيتها اليوم تنطبق عليك، مهم انك تعرف انه هذا ما هو العادي ابدا، وانه في حياه ثانيه بتنتظرك لو قررت ان انت اما تعدل الحياه العاديه هذه، او اذا استنفدت جميع الطرق او استنفدت جميع الطرق انك تخرج من هذه الحياه. لانه الحياه لم تخلق لنا انها تكون تعاش زي الروبوتات، تعاش كذا بطريقه اعتياديه، انه احنا بنعيش عشان نستنى التقاعد، عشان نستنى نموت. عندنا تاجيل للمشاعر. انا عشاني صبرت عشان اولادي، عشاني صبرت عشان زوجي ولا عشان زوجتي، ربنا حيعوضني في هناك. طيب اوكي، انا ربنا قطعا حيعوضني، لكن ليه انا ما اعوض نفسي هنا الان؟ فهذا التاجيل حق انه انا اجل عشان اعيش حياتي لاحقا، هذا عيش في الزمن، عيش خارج اللحظه، وهذه حياه كلها هروب من اولها لاخرها. فاعيد مره ثانيه، لو كنت عايش هذه الحياه، مهم هدفي الاساسي منها، لو قصه تنطبق عليك، هذه القصه ليست القصه الحقيقيه، هذه اللي انكذب علينا بيها، قالوا لنا انه هذا هو العادي، هذا هو الزواج، هذه هي العلاقات، هو كذا الزواج، بطيخه صيفيه تطلع حمراء، تطلع صفراء، تطلع بيضاء، عادي. الزواج ما هو بطيخه صيفي، الزواج وعي، الزواج اختيار، الزواج محبه، الزواج توافق، الزواج مضاربات، الزواج جنس مجنون واحيانا يكون بايخ في يوم من الايام، الزواج هي تكون مصنقر احيانا وانت تراضيها، وانت تكون مصنقر احيانا وتراضيك. الزواج فيه تواصل، الزواج فيه الهام، الزواج فيه قرارات مشتركه، الزواج ما في واحد يضحي عشان الثاني، الزواج فيه تفاهم، العلاقه الحقيقيه فيها تفاهم، ما فيها تنازلات، فيها توازنات، فيها رصيد يسمح لي انه انا اجي على نفسي في يوم عشان احبك وعشان اعرف انه انت حتعطيني بالمقابل، وفيها رصيد يسمح لي انه انا اسمح لك انه يعني انه حتضغط، اعرف انك حتضغط على نفسي فذاك اليوم شويه عشان انت تحبني، واعرف انه واعرف تماما واثق انه في يوم من الايام انت واثق في هذه العلاقه، انه واثق في نفسك، واثق في انا، انه انا في يوم من الايام حعوضك عن الشيء اللي انت اعطيتني هو. فما فيها تضحيه، ما فيها تنازلات. وهذه القصه اللي انكذب علينا فيها هي ليست قصه حقيقيه، هي قصه
الشيء اللي خلاها نعتقد انه هي حقيقيه انه هي تكررت كثيرا، زي قصص مره كثير. ياما قصص اعتقدنا انه هي حقيقيه، ليش؟ عشان فقط توارثتها الاجيال. كيف عرفنا انها حقيقيه؟ قالوا شفنا مثال قدام عيننا، بس ما عمرنا يعني خطر على بالنا انه احنا نسال السؤال، وما عمرنا سمحنا نفسنا انه احنا نسال السؤال: هل انا مبسوط؟ هل انا سعيده؟ هل انا كأنثى بكل جمالي، بكل انوثتي، بكل جنوني، بكل شغفي، بكل الجنس اللي فيا، استحق انه اعيش هذه الحياه؟ ولا استحق انه اعبر عنه؟ هل انا كرجل بجسمي هذا الممشوق المعضل، باخلاقي، بطريقتي، بالكارير اللي انا فيه، بطريقه تعاملي، بثقافتي، بكل الوعي اللي انا عندي، استحق انه اعيش حياه تعيش فيها؟ فقط نسال سؤال: هل يفترض، هل من المنطقي انه اضحي بكل الاشياء اللي موجوده عندي عشان سبب خارجي؟ الاولاد وهم يطلعوا ضحايا، يطلعوا هم الملامين لاحقا. احنا سوينا كل هذا عشانكم انتم. فالاولاد يحسوا ان هم مسؤولين عن امهم وابوهم، ومن مكان المسؤوليه عن امهم وابوهم، سعاده امهم وابوهم اللي ضحوا عشانهم، ايش قالوا؟ ايش يسووا؟ غصبا عنهم من غير ما يدروا، بطريقه لا واعيه يضحوا بسعادتهم عشان يصيروا زي امهم وابوهم، يعيدوا نفس السيناريو حق الحياه حقت امهم وابوهم، وتستمر الحكايه. الهدف الأساسي من هذه القصة اللي ذكرتها اليوم، لو كنت بتسمعها اليوم، أتمنى أنك تكون من 1 أو 2 أو 5 أو 10% اللي تستجمع شجاعتك في يوم من الأيام، وإنك يا تضبط علاقتك اللي أنت فيها، أو تقرر إنك تخرج وما تحط أعذار، وتقرر في يوم واحد من حياتك قرار حقيقي إنك تقول: أنا أقرر إنه أكون سعيد، أنا أرفض إنه أكون ضحية، أنا أرفض إنه أكون تعيس. أتمنى إنه الحياة توريكم وجهها الحقيقي، وأتمنى إنه فعليا الواحد يشوف الواقع حقه قديش هو ضاغط على نفسه فيه مرة كتير، ويأخذ خطوة إيجابية إنه هو يتشافى من الأشياء اللي خلته يستمر في هذه العلاقة، يتشافى من الماضي اللي اكتسبه من أمه وأبوه ومن سابق ومن اللي سبقوه من أجداده، يتشافى من المآسي اللي هو شافها قدامه، ويبدأ يكون هو الشخص، أول إنسانة في هذه العائلة اللي لما تاخذ خطوة حق التعديل، أو خطوة حق انفصال، أو خطوة مختلفة عن الناس اللي سبقوها من المتزوجين والمتزوجات في العائلة، وتستحمل شوية لما يقول عليها أنت مجنونة، ويستحمل هو كمان شوية لما يقول عليك أنت أصلا فاسخ، وأصلا ما تعرف تفكر وما تعرف تقرر، وطول عمرك ما تتحمل مسؤولية. يعرف إنه هذه الألقاب اللي تطلق عليها هي مؤقتة، لكن قطعا يعرف واثق في قناعته في داخل قلبه إنه في يوم من الأيام حيضرب بالمثال ويقول: يا ريتني أخذت نفس الخطوة حقت فلان، أو حيحتذى بالطريق اللي هو مشي فيه، فحيصير هو القدوة. حيقول: والله شفتوا فلان إيش سوى، وكيف انفصل من الحياة السابقة اللي كان فيها وأخذ خطوة، وشفتوا كيف سعيد الآن. هو قدوتي، هو اللي حفزني، هو اللي حمسني إنه أقول لا على هذه الصفحة وأفتح صفحة جديدة. لو كانت القصة اليوم هي قصتك، ما فات الأوان إنك تغير هذه القصة. في أمثلة مرة كثير في الحياة ملهمة تخليك تعرف إنه الكلام اللي بقوله، إنه القصة الحب هذه ما هي قصة واهمة، هذه قصة حقيقية، وبإمكانك أنت اليوم لو قررت قرار، ولو اشتغلت على نفسك، ولو تشافيت من الماضي اللي عندك، تقدر تعيشها. ممتن جدا جدا لكم ولحضوركم. لا تنسوا تسووا سبسكرايب للقناة، وتسووا لايك، وتتركوا لي تعليقاتكم من الكومنتس. يعطيكم ألف عافية، وأشوفكم بإذن الله تعالى بألف خير.